غنخلي واحد الذكرى في المسجد عين التفال هنايا مع الاصدقاء والجيران والحباب. زيدوا زيدوا اللي خصو يتصور يزيد، زيدوا هيدا هيدا بقاو هيدا. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. عيدكم مبارك سعيد، كل عام وأنتم بألف خير، كل عام وهي الأمة الإسلامية بخير. نتمنى كل شيء يكون عيد مزيان، كل شيء يكون بخير، كل شيء يكون فرحان. المهم اخوتي، هذا الفيديو هذا غادي نعدل لكم هذا الفيديو هذا من المتتابعين ديالي في اليوتيوب في القناة ديالي. جيت نقول لكم عيدكم مبارك سعيد ونطمئن عليكم. والناس اللي جاو جدادين اللي تابوناو معايا عاد جدادين، كاين بزاف في هاد رمضان تابوناو معايا الناس، بزاف الناس ما كيعرفونيش. جيت نقول لكم حتى نتوما مرحبا بكم في القناة ديالي علي أدردور، مرحبا بكم. شكرا على كل شيء ديالكم، على التعليقات ديالكم، على كل شيء، ومرحبا بكم. وغير قبلوا علينا هاد القناة يعني mix، كل مرة شنو كندير فيها. مياو اسي اسي، حتى هنا جاتنا عندي القطة هي ماشي غير فقي كان كيصلي، طلعت حتى هنا جاتنا عندي المشة. المهم اخوتي، هاد القناة هادي كيف ما قلت لكم، هاد القناة هادي يعني mix، يعني مخلطه، كل حاجة شنو كندير فيها. مرة ندير فيها الاخبار، مرة ندير فيها les vlogs، مرة ندير فيها الحواديت، مرة ندير فيها الكره، كل مرة شنو كندير. يعني ماشي شي قناة اللي هي كنتبع واحد الحاجة. وكنتمنى حتى انا ما كرهتش شي حاجة اللي غنشوف فيها التفاعل اللي كيعجب الناس كاملين المتابعين، نبقى نعملها. ما عرفتش شنو غنبقى نعمل بالضبط، والله ما باقي حاليا في هذه الساعة باقي حيران، باقي ما عرفتش شنو غنتبع. ويعني باش تعدل حاجة واحدة واما les vlogs ولا شي حاجة راه صعيب، يعني الانسان خصو يكون عنده شوية د الوقت، و حنا عندنا التزامات والخدمة ومسائل اخرى ما كتخليكش الوقت اللي غادي يعني غادي تتبع حاجة واحدة. عليا بعد كنمشيو على مع الموجه، شنو ما كان حنا كنمشيو معاه، فيما كان الحاجة اللي فيها ال buzz حنا كنحاولوا نعملوها. المهم هادشي اللي كاين. المهم حنا كنونسوكم، نتوما كاع كتونسونا. واش اللي بغيت نقول لكم هو عواشكم مبروكه، باش ما نطولش عليكم ونكون خفيف وظريف، وعيدكم مبارك سعيد، ونتلاقاو في الخير ان شاء الله. وإلا كنتوا اول مرة غادي تشاهدونا، عملوا شي j'aime وشي commentaire وعرفونا براسكم. وإلا كنتوا عاود من الاقارب، عاود مرحبا بالجميع والسلام عليكم. واحد الاطلاله خفيفة على مدينة تطوان، راه هي تبارك الله الزيتون ما كيخليهاش يدبان. وحنا هنايا يلا السلام عليكم.